Bismillah. Donc voilà, avant la pause, on a vu VPN IPsec AH seul ou IPsec AH plus ESP. Maintenant, c'est la dernière et la troisième étape. On va voir VPN IPsec, mais seulement avec ESP. Donc de même, quand on configure ESP, on doit nettoyer ou la supprimer les associations déjà créées. Donc, clear, crypto, session. Donc, show, crypto, association. Voilà, donc, عندي ولا هنايا في الانباوند وفي الاوتباوند. Donc, clear, crypto. On va delete aussi. Donc, normalement, la première commande elle est suffisante. Il supprime tous les tunnels ouverts. Maintenant, la même chose. D'abord, on dit la même commande qu'on a vue tout à l'heure. Donc, le show crypto in crypto IPsec. هي هذه في كازا. La copier. Coller. Maintenant, je vais supprimer la partie اللي فيها AH. وغادي نستعمل seulement ESP. Donc, درت ESP غيعطيني لا main أنني نسيليكسيوني SH SH 512. Vérifie la même commande. Remarquez d'abord la commande اللي عندي هي crypto IPsec transform set. السمية ما بدلتهاش ديال transform set. عندي ESP AES 256 في الكريبتاج وعندي ESP SHA 512 في l'authentification وفي l'intégrité. يعني VPN to ESP ما فيهش AH. La même chose, نمشي لراك, il doit correspondre show run include crypto IPsec, copier, confier, coller. Je dois aussi supprimer. Donc ESP, SHA 512 HMAC. Vérifier. Voilà, on dit la même chose. Donc je vais générer un trafic intéressant. Donc telnet 192.168.2.1 interface et il y a le bac 0. Utilisateur, mot de passe, IP, route statique par exemple. Commande quelconque.
Maintenant, revenons aux captures. Toujours un des ESP. D'accord. شوفوا ESACamp. ESACamp, la même chose, il n'y a rien de changé. ديما ils vont ما بدناش شي paramètres في ESACamp. Donc هو. Mais d'abord, le protocole d'encapsulation في الاي بي 5 ولا le protocole اللي استعملنا في الاي بي 5 هو اليو اس بي. وديما عندي destination والسورس كيبانوا ديال public. ناخذ وحده فيهم. Remarquez d'abord ما كاينش في هذاك l'entrée AH اللي كانت عندي tout à l'heure. عندي directement encapsulated security payload واحد اللي كاين. Remarquez شنو كاين وسط منه. Rien du tout. D'abord tout le paquet il est encapsulé ولا ديك la partie من TCP الفوق يعني IP privé ou TCP ou les couches applications كلهم ils ont été encapsulés في l'ESP. شنو اللي كيبان seulement الاس بي. هاد الاس بي دابا ديال الكانال اوت باوند يعني اللي خارج من لو روتور 11001 وغادي ل 12 يعني الكانال اوني ديريكسيونيل. دونك ما كاينينش جوج ديال الاو اس بي ماشي بحال الايزا كامب كاين واحد. الا مشينا لوطخ كانال ديال اللي داخل يعني من 12 ل 11 دابا العكس هذا غوماركي كاينه ان اوتر او اس بي ديفيرون. داكوغ مي ديما واحد اون سول فالور ما كاينينش جوج ديال الاو اس بي. وكيبدا هي سيكونس يعني دابا هذا النيميرو دو اس بي اللي قلنا سي ان نيميرو الياتوار دو 32 بت غيبقى ديما في لا ميم اسوسياسيون. ديما باش يبغي هاد الروتور ديال مراكش باش يدوي مع لو روتور د كازا في هاد لا ميم اسوسياسيون غيستعمل الاس بي. الا لاحظتوا غادي تبقى تعاود عندي هنايا هما كيبانوا عندي هنايا ديريكتومون بلا ما نبقى نحل لو باكي. دونك من كازا لمراكش نشوفوا غير باش كتسالي. دونك ديما غتلقى فيما تكون لا ديستيناسيون هي مراكش يعني جاي من كازا وغادي لمراكش ديما لو ميم. داكوغ دونك 11 من 11 ل 12 ديما كاين ومن 12 ل 11 ديما كاين هاد الاس بي الاخر اللي كيسالي بي او. بي او لا جينا لهنا غنلقاو بان من 12 هذا ل 11 او 8 او 8 غنلقاو من 11 غادا ل 12. داكوغ دونك هذا راه تا هو ce qui fait un seul SPI pour l'aller ou un autre SPI pour le routeur يعني كل كانال بوحدو. غير هاد لي اس بي وقتاش غادي يتبدلوا مني تسد هاد لاسوسياسيون وتعاود تحل اون نوفيل اسوسياسيون كيبداو يجينيريو يعني دوطخ كلي وغادي يبدا يعزلوا اس بي واحد اخر. دونك هنايا tout simplement دونك الاس بي اللي كتبان هي هو ناخدو اس بي نديرو واحد لاكابتور هنايا ضروري. نحاولو نمشيو خديت كابتور ديال كابتور ديكران نمشيو نديرو ان كلير كريبتو إذا كان كريبتو سيشن en gros.
فوالا دونك remarquez Isaac Camp عاود يعني حل اون سيسيون، نعاودو نجينيريو هنا ان ترافيك. دونك هنا ندير هادي، دونك هنا حيت ما خرجتش من التيلنت ولونسيت لا كوموند عطاني هنايا بلونطا. ديجا كنت داخل من كازا، انا راه في كازا وداخل الغاك. سي بون ميم كوموند تيلنت. فلتري على اي اس بي. فوالا دونك remarquez دابا لي نوفيل سيسيون اللي تحلوا. انا راه ديجا خديت كابتور ديال تو تالور باش نكومباريهم، هادو ديال القديمه لا كابتور باش نعقلوا على هاد لي دو اللي كانوا في الاول. دابا نكومباريهم مع هاد لا سي اس ا اللي حليت جديده. remarquez يا دوطخ جوج ديال لي اس بي وحدين اخرين جداد. دونك دابا ولات من ال 11 ل 12 كاينه اي اس بي هي كتسالي ب اف 95، ومن 12 ل 11 وحده اخرى كتسالي ب 37 او. يعني ديما دابا من ال 11 ل 12 طونكو لا سيسيون لاسوسياسيون باقا محلوله غادي نبداو نستعملوا هاد الاس بي اللي كيسالي ب 95، ومن 12 ل 11 طونكو هذيك لاسوسياسيون ديال التونيل اي بي سيك باقا محلوله غنستعملوا هذيك اللي كتسالي ب 7 او. ماشي بحال هادو اللي كانوا توتالور اللي درت لهم الكابتور هنايا. دونك ال 11 ل 12 كانوا كيستعملوا او 8 الى عقلتو، من 12 ل 11 كانوا كيستعملوا بي او 8 و بي او. هنا 95 يعني 95 و 7 او. ولا ميم شوز الاي ايزا كامب حتى هي نورمالمون غادي تبدل ديالها. هادي دونك اون كومبارون الايزا كامب اللي كانت في الاول اس بي بجوج بيسكو سي بي ديريكسيونيل كيحط ليا بجوج ديال لي اس بي مع هاد الاخرين دابا اللي تعاود تحلات في السوبريميت تونيل وتعاود. دونك دابا هاد الايزا كامب اللي محلوله الاس ا ديما غتبدا تستعمل في الانيسياتور، يعني في الانيسياتور اس بي هاد اللي كتسالي بسي 8، وفي الريبوندور يعني لوتر 46. الا تعاود تسدات غادي يتجينيرا كاين لي وحدين اخرين وغيتعاود لا نيغوسياسيون غادي يعاودوا يجينيريو اس بي الياتوار وحدين اخرين. دونك غير باش لانفورماسيون هنا كل اس ا يعني كل سيكيوريتي اسوسيشن عندها اس بي ديالها. وقلنا الاس بي راه مهمه دون لا ميزور او ان لو روتور خصو يعرف اشنو هما لي بروتوكول اللي غيستعمل في هذاك الكانال. داكوغ
دونك فايت ما كيبغي يبدل كيدير هاد الانفورماسيون باش كيعلم بان راه غادي يعاود ايدونتيتي جديده كيلونسي واحد لاكيت بان راه غادي يعاود يحل ولا اسوسياسيون جديده. دونك شو كريبتو ايزاك كامب سيكوريتي اسوسيشن فوالا. دونك شو دونك وحده من يعني كاينين بجوج دوم دابا محلولين لان وحده من السورس 11 للديستيناسيون الاخرى من 11 12. غير وحده كنت لونسيتها من 11 وحده من 12. نشوفوا دابا الاي بي سيك شو كريبتو اي بي سيك دونك الانباوند والاوت باوند كلهم بالاو اس بي. rien que الاو اس بي. دونك في الانباوند وفي الاوت باوند. داكوغ دونك الفي بي ان اي بي سيك نقدروا نستعملوه بالبروتوكول AH seul ou la combiner AH plus le ESP ou la l'ESP seul. Donc c'est à vous de voir finalement le type, bien sûr en fonction de la sécurité que vous voulez appliquer. Donc AH, donc c'est pas sécurisé, donc elle est là. Il a في l'aperçu ديال فاش شفنا لي VPN وقتاش تقدر تستعمل AH الا كان دونك ديجا بحال دابا في ان بي كما قلنا ومانعين عليك انك تستعمل لي بروتوكول دو كريبتاج اولا فريمون لي بروتوكول ما كتهمكش فريمون لا سيكوريتي طونك كيهمك انك دير اون رابيديتي في يعني دو تريتمون دو فلو. Mais normalement, le mécanisme de la VPN sécurisé, c'est un VPN qui doit être crypté. Donc, oubliez ce que ça veut dire AH, mais il vaut mieux travailler ou bien avec AH plus ESP ou là ESP initial, tout ESP. Je vous ai travaillé tout en ESP. Voilà, donc c'est ça. Donc, je fais la différence entre les trois. Voilà. Le ESP, non, tout est en ESP, donc la partie réseau. Remarquez la partie IP publique, il y a les كتبان IP, l'IP liquide Z, ou l'USP, il encapsule tout le reste. Il y a une IP privée avec l'IP d'origine, l'entête d'origine de l'IP, TCP ou la UDP, la Telnet, ou moins avec la partie application, là, il est encapsulé. D'accord? Voilà, donc la partie qui est l'IP, VPN IPsec. Le TP, vous pouvez le reproduire. هنايا نقدروا aussi نديروا le GRE. عقلتوا على الجيرو اللي كنتو درتو في الراوتين اند سويتشين في الفيلا يعني في الفي بي ان بروتوكول ديال سيسكو. هذا لافونتاج ديالو هو انه il encapsule tout type de trafic. ما عندوش IP version 6, IPX, donc tous les protocoles qui ont la prise en charge, qui encapsulent. En plus, il prend en charge donc le trafic de multidiffusion, de diffusion, et donc le trafic le routage. La mise à jour des routages. Donc c'est l'avantage ديالو. غير هو
n'est pas sécurisé, mais il ne donne pas la confidentialité. D'accord? مع GRE اللي غتخدموا comme un protocole de tunnelage ولا de tunneling ديال اللي كيبني التونيل في ال VPN, pas de confidentialité. علاش؟ لأنه ما تيكريبتيش لو ترافيك. هو لو تي بي اللي كنتو درتو في جو كخوا في دابا الكري ولا هاد الجيرو نقدر نكومبينيه مع الاي بي سيك. يعني جو في utiliser لو جيرو باش نستافد من لي زافونتاج ديالو انه il encapsule tout type de trafic وكيجيري ليا الملتي ديفيزيون والديفيزيون اللي ما كيديروهاش ليا لي زوتر بروتوكول. ولكن باش نسيكوريزي باش نطلع شويه لا سيكوريتي غادي نخدمو اوفر اي بي سيك. دونك يولي عندي جيرو اوفر اي بي سيك. وهذا كوم تي بي تكميلي تقدروا ديروه ليكم نتوما تستافدوا منه بان. دونك خديتو ديجا لي زانفورماسيون دي جيرو بور لو كونفيغوري سي تري سامبل. كتكري داك الانترفاس تونيل فيرتوال كدير السورس والديستيناسيون وخديتو هاد لي نوسيون ديال اي بي سيك. حنا دابا تقدروا تكومبينيهم دو تي سورت انك تكريي ان تونيل غري ولا جي ار avec IP1 يولي عندك GRE en même temps il est sécurisé. D'accord, mais vous pouvez la laisser هي حتى الاخر. ديروا essayez de reproduire les TP qu'on a vu. Vous avez aussi des TP ديال VPN في الكورسوس. Donc vous pouvez بداو بعدا بهاد لي تي بي سامبل اللي درت انا 3 ديال لي روتور. الناس اللي بغاو يديروا لي ماشين فيرتوال يديروهم. حنا راه هاد لو تيست راه كافي انني نتيستي بالبينغ ونتيستي بالتلنت. غير il faut générer ce qu'on appelle un trafic intéressant. الا رجعنا لل تي بي هنا ودابا الا غندير ان بينغ 192.168.2.1 ونقول ليه السورس هي الفاست 00 normalement il ne doit pas marcher. remarquez قال لي انريشيبل حيت شنو قلت ليه السورس هي فاز 00 شنو فيها ال 11001. دونك بحال قال لي خارج من 11001 وغادي 192. دونك هاد لا كونديسيون سي با اون كونديسيون ديال ان ترافيك انتريسون سكيفي ما غيكريبتيش. وديجا ما بناش ليه لو تونيل لان سي با ان ترافيك انتريسون. شكون هو لو ترافيك انتريسون؟ سولمون هذاك اللي فيه البيرميت اللي بانت لينا البيرميت فيه في لاكسيس ليست. يعني من 10.0.0/24 فيغ 192.168.2.0/24. وبيان سور خاص لانفيرس تا هو يكون اوتوريزي. حيت الا ما كانش لانفيرس كان عندك مشكل في لانفيرس ما درتيش لاكسيس ليست ولا غلطتي في لاكسيس ليست. يعني لي باكي sortantes ils vont يعني ترافيرسي ولكن لو روتور ما غيرجعش لان لو روتور ما فيهش لا سي ال مزيانه او عندك مشكل في لو ترافيك انتريسون. داكور فوالا. دونك